مغالين كذا شفت فعلوه اسكواس مداز يا ديوان يا ديواس كما مثلا دونك كما تسوالي سيكا خدا مزوك هنايا صاروا في بليزير ما ساكي شغل قد شونسونا تراديسيونال تسيب جمع يتسرب كو جمع كنا ليس تاوتان يجوا معنا ندير لنا القبائل المردي رفع المردي كافيسنا كي تفكينا غف دوكدوث ياك نسقدش الجوامع ايوان النظام من غير تصاليد من غير وين حديث المردي كايسو القادر هذا كيسريس كان وعفان ودرس كان تواش ساعتين تدير شاك فيستيفيتي شاك مومي ليفيرمون